السلام عليكم الاخوان الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد وسلعه جديدة على الكراغيله. المهم هنيئا للمنتخب الوطني النسوي، مليون والف مبروك، مليون ونصف مليون مبروك، مليون المنتخب الوطني النسوي. المهم شوف، 4 في بركان و4 في الجزائر. الطريفة رغم الظروف ما بغاوش ينقلوا الماتش، ما بغاوش الناس نتفرجوا، وين غنربحوهم 4 تما و4 هنايا. ومرحبا بكم، فين ما جيتو غنسقطوكم. المهم اخوتي، بالمناسبة ديال هذا الفوز ديال المنتخب الوطني النسوي، كان واحد الاجتماع ديال الفيفا في تايلاند اللي البارح كان. المهم اخوتي، شنو هو القرار اللي تصادقت عليه الفيفا؟ واحد القرار كانت تصادقت عليه الكاف شحال هادي، وكانت حتى الجزائر بالمناسبة كانت صوتت عليه، كان الرئيس ديال الاتحاد ديالهم كان صوت عليه، اللي هو ما يدخل حتى شي عضو خارج الامم المتحده، حتى شي دولة خارج الامم المتحدة ما تدخل مثلا الكاف. دابا هذيك الكاف كانوا صادقوا عليها، دابا حتى الفيفا ما كاينش. شنو دابا علاش صادقوا؟ ما كاينش شي joueur خارج ديال الدول اللي في الامم المتحدة ينتقل لشي فريق ولا هذا. بداك الكراغله مثلا يمشي شي joueur ديالهم يقول لهم انا كرغولي غننتقل للفريق فلاني، ما كاينش. شي باش تعرفوا القجع، القجع اش تيدير؟ القجع تيمرض الشعب اخاي. قول لهم اخاي الفروح يفسر لهم مزيان. الله اكبر على الصباح، مبروك، هنيئا، برافو فوزي القجع وبرافو الفيفا. بالاجماع مباشرة من تايلاند، بالاجماع الفيفا تصادق على رفض المصادقة على اي transfert ديال شي لاعب كيقول انه بلادو بلاد وهو ماشي عضو في الامم المتحده. داكشي دوزناه في المغرب، في الاتحاد الافريقي، واليوم مباشرة من تايلاند. الصدمة كانت قوية لمن؟ للسلطات الجزائريه، يعني مشاو فلوسكم هباء منثورا. يعني اليوم دوك اللي كتقولوا نتوما عليهم جمهورية الصحراء الغربية ما غيدوز حتى شي transfert ديال شي واحد من فرقه لفرقه. يعني اليوم داك الحلم اللي كنتو كتحلموا به دوزوه في الفيفا، وتصدمتوا بالمناسبة هنا في المغرب لما داز القرار، داز التصويت هنا في المملكة المغربية في الرباط. بالمناسبة اليوم ما فتناش ماشي غير في المغرب، دينا حتى الفيفا ودوزناه من الفيفا صافي. ودابا اللي شيكور ينسحب حتى من الفيفا. دوزناه في الكاف ومنعنا المشاركة ديال شي حاجة سميتها جمهورية ابراهيم غالي، ودابا دوزناه في الفيفا ومنعنا ال transfert ديال شي لاعب كيقول انا كنتمي لجمهوريه غالي. ها شنقريحه، هذه هي النهاية. باقا عندك شي حاجة اخرى من غير الفيفا؟ سير. دابا بعد ما سالينا من الفيفا غنشوفوا، قلنا الجزائر كانت عارضت بان بركان تلعب بالخريطة المغربية واتحاد العاصمة خسرت، عرفنا هذا الشيء، خسرت ب3-3 يعني 6-0، وتقصات من ربع النهائي، من النصف النهائي ديال الكاف. دابا هي بسبب الخريطة، الخريطة كانت هي السبب. دابا هاد الكراغيله ما تفهمهمش مساكن، العذاب عندهم. دابا شنو المشكل ديالهم؟ مشاو يديروا واحد المسيحان، مسيحان في المدارس ديالهم. شنو داروا؟ عطينهم واحد الخريطة، واحد الخريطة ديال العالم وفيها المغرب ما مقسم ما والو. وينيش فين المشكل؟ بان الناس اللي كانوا تيدوزوا داك الامتحان استغربوا. نخليكم مع الفيديو. ما نعرف، الكراغيله راهم مراض بزاف. السلام عليكم شبيبه، هاي ليك دوزنا examen تاع histoire géo، ها دايرين خريطة تاع المروك مع تاع الصحراء الغربية، كيفاش هذه الشباب؟ السلام عليكم خوتنا، lycée تاع سويدانيه سيدي احمد. وريها وريها لها. هاي l'examen داروا ليك. خريطة تاع المروك مع الصحراء الغربيه. حنا استغرونا. هكذا. هيدا. والياسما. زعما السيادة والاخر اللي وحنا مول ديال اسمه خاوه خاوه خاوتي. باينة. نسقسيكم حاجة، دوك حنا الياسما ما حبش تلعب Coupe d'Afrique وين؟ المهم اخوتي، حنا ما قلنا والو، الا كنتو ما شفتوا الخريطة كاملة مكموله، يعني اتحاد العاصمة غير تعداو عليه مسكين. علاش مسكين اتحاد العاصمة تعديتو عليه وانتم تتقبلوا بالخريطة، وفايتين لعبتوا بالخريطة، وفايتين قبلتوا بالخريطة، وغتقبلوا بالخريطة. حنا عارفين الكراغيله مساكن مراضين، الكبرانات شرفوا ما بقاو يعرفوا ما يديروا. الايام الاخيرة ديالكم الكابران، هاد الفيفا للراس، الكاف للراس، الطاس للراس، فين تمشيو دابا تدعيو؟ ما عندكم فين غدعيو. المهم اخوتي، دابا الجزائري عاوتاني مسكين بقوة اللي مرضو، ما بقاو باغيين حتى شي واحد يجي عندهم للبلاد. صافي دابا تا داك تيجيو داك السياح تيجيو للبلاد تيجريو عليهم، ما بغاوهمش، تيقول له سير ما تبقاش ما تجيش للجزائر، ماشي تيجري عليهم بواحد الطريقه، تيقول لهم زعما الجزائر ماشي في المستوى باش تجيو لها. خليكم مع الفيديو. الا شتي الكراغيله فلا تستغرب. كانت live in Algeria. Thank you, bro. Thank you. تجيش كاع. Thank you, bro. تجيش هنايا خويا. Thank you. This club. Dis-moi حقرونا. Dis-moi هارلونا. Non, حقرونا. هارونا. صديقي. صديقي. آه. آه. Thank you, thank you. American. امريكان. American. Tu américain? Yes. Algérois ولا américain? Yes. Américain. Bien, bien, هيا bien, كيما هيا اي دقيقة امريكا كي. Ah, okay. Okay. Thank you. Ça va, امريكا مليحة. المهم العيد الكبير قرب، العيد الكبير قرب. شوفوا شوفوا هاد الحواله كي دايرين وعاد نهضروا، شوف. كما راكم تشوفوا في الخرفان بالخروف، الخروف مستورد من رومانيا، جاتنا كمية ان شاء الله معتبره. غيقول له واش هذا حولي ولا خنزير؟ واش هذا حولي ولا خنزير؟ مالكم لك رومانيا؟ اش من رومانيا هذا؟ ما حولي متريني، ما فهمتش انا، متريني من اللور ومن القدام، ودني دايرين كيد الحمار. ما نعيبوش على الخليقة الله وين. شوف، انا بالنسبة لي الجزائريين يستاهلوا داك الحولي، غلايط تبارك الله، ما عنده الودنين طوال اصلا، هما تياكلوا اللحم د الحمير اصلا. شحال لحم الحمار خويا؟ 12 دينار. هذا ولا هذا؟ وين راك؟ هذا في زوج تاع الحمارة، هذا تاع الجيكو. سبحان الله يا خويا، بارك الله فيك. عنابة عنابة. ورا الراس تاع الحمار يعيش خويا. يعني ماشي مشكل، تياكلوا اللحم الحمير، كاين اللحم ديال الخروف هاجين ديال الحلوف، ماشي مشكل. الخنزير الخنزير بحال الحمار، شنو الفرق ما بيناتهم؟ تسالوا تسالوا، ماشي مشكل. المهم ابعد لحم الحمير خوتي، غنمشيو لمعاناة الشعب الجزائري ونشوفوا واحد الفيديو ديال واحد الناس مساكن اللي الديور رايبه عليهم والازبال والنفايات، وما قال لك 23 عام ما جا عندهم شي واحد شافهم. اللي رابط له شي دار مسكين تيبقى ساكن فيها داير القياطن. المهم اخوتي، شنقول لك؟ الله يحسن عوانكم. واني انا كنبقى مستغرب لهذا الشعب الجزائري اللي مسكين عايش في هاد القهره، ما تيخرجش يهضر على راسو، تيخرجوا لنا الذباب ديالهم تيبقاو يكذبوا علينا. ما فهمتش انا. خليكم مع الفيديو اخوتي. عليكم، هذا فيديو درته spécial لصحاب الدرب، حي الدرب العتيق عندكم وانا ساكن. شوف، ها ها الدرب هذا، رانا في 23 ans قاعدين هكا، حوش طايح، كلشي طايح. واحد مور واحد. ها هذه خرجت عندها دارها، راهي دايرة براكه مسكينه هي وبنتها. حيت ها عندكم، شوفوا عندكم انا ساكن، عندكم ما جاو شافونا، ما جاو عندنا والو. ها عندكم، ها عندكم، ها شوفوا رانا ساكنين. السلام عليكم. هذا ما يعيش ورانا نقارعو ده شحال من عام، 7 سنين ملي طاح الحوش، وكاع هذه الحومه راهي مغبونه، الناس كاع راهم مغبونه، ما كانش كاع ليها مهني. وروحنا لهم ورانا قاعدين برا ضروك، روحنا لهم لامين، رحنا للدايره، رحنا للولايه، دايرة 77 كاغط وما بان والو. المهم اخوتي، على ما كيفاش يشوفوا فيه. المعاناة ديال هاد الناس هادو مساكن اللي في هاد الحي العتيق. ما عرفتش انا الناس كي صابره في هاد الشيء، في هاد الازبال وهادشي، وان الناس مساكن ما عندها ما دير. ميزيريه، بنادم ما عنده ما كاينش مناش. كان مساكن هاد الجزائريين عندهم مناش. انا بعداك تيبقاو فيا والله الا بزاف د الفيديوهات ما تنبغيش نديرهم باش ما تنبغيش باش ما نقولكش نزهزئوا بهم ولا تنطيحوا منهم ولا باغيين نشوفوا غير داكشي اللي وين راه تتعزوا علينا، تتبقاو فينا، حيت تيبقاو يكذبوا عليكم، تيقولوا لكم بان المغرب راه بعيد عليكم، niveau طالع عليكم. كاينين حتى حنا عندنا شي حوايج قباح، وين راه شي حوايج عندكم راه ما يمكنش نوصلوا لهم حنا، راه هادشي غريب. المهم نشوف عاوتاني واحد الفيديو جديد ديال واحد الجزائرية حتى هي حره اللي تتقول لك البلاد راه ما كاينش مأمرها، البلاد راه ما كاينش مأمرها، راه الكبرانات خرجوا عليها، راه هاد السياسة اللي ماشيين بها خرجوا على البلاد. ما درتو حتى شي حاجة، بقيتو تابعين المغرب، هاي تخرجوا في حيط خاسرين، لا سياسيا لا اقتصاديا. بترول والغاز يتباع والشعب ما مستافدش، فلوس كاملة تتمشي للبوليزاريو. ما فهمتش انا ياك. وتابعين المغرب، غتبقاو تابعين المغرب تا تبقاو. دابا راه مسراو ولزو، غتزيدو تبعونا شوية الشرطة، من بعد راكم عارفين. غنشوفوا المهم هاد الجزائرية الحرة ان شاء الله. الصلاحه ما كاين، المراقبة ما كاين والو. شوف، انا نشوف الشعب المغيب اللي يطلع باش يدافع على بلده. انا ندافع على بلدي بالحق ماشي بالكذب، لانه حشمانين عبك، راهم حشموا، لانه كاين هما مشكلهم وشن هو المشكل تاعهم؟ هو المغرب. كي عادة المغرب ما يحشموا يهضروا قدام المغرب بلي الجزائر ماشي مليحة وما فيهاش. انا مشيت عندي قد 4 شهور ولا 5 شهور، مشيت لسطيف، للجزائر العاصمه، مشيت لجيجل، مشيت بجايه. وش نقول لك؟ يعني شفت العصر الحجري، شفت العصر الحجري، رانا في العصر الحجري. الانسان يخبي ويكذب ويقول لك ومغيب وينكر باللي كاين ما كانش مشاكل، يكذب عليك. عندنا مشاكل عويصه، عندنا مشاكل في كل شيء. الناس مساكن، الناس كاين عائلات. المهم اخوتي، من بعد ما شفت هاد المعاناة ديال هاد السيدة هادي، وماشي السيده، المعاناة ديال الشعب الجزائري، عارف حنا بان جزائريين مساكن ما عندهم لا تاريخ، تأسسوا في 62 هو الرئيس عنده في 62 وهكاك مساكن مازالين تيبحثوا ومراضين، هما مراضين بالدغمائيه. الدغمائيه واحد الانسان كيتخيل له راسو راه واعر وصعيب والناس كلهم قباح والناس كلهم ضدو، غير هو اللي مزيان. نشوف واحد الجزائري، جزائري هذا راه ماشي مغربي، حنا راه تنجيبو لكم كلشي جزائري بالمناسبه، ما تنجيبلكش شي واحد اخر. المهم جزائري تيهضر، هادو الجزائريين الاحرار، نسمعوا شنو تيقول تا هو. قرون يا رب راحت لكم 3 قرون مع الاتراك، قعروا لكم الرحم، ضربتوها غير بقلاوه، موراها اعطاوكم cadeau les Français. Est-ce que vous avez une tête تخمو بها ولا لا؟ ودركا راني نشوف اليوتيوب والفيسبوك algérien معمر بالزل، ils prennent une page de l'histoire ويجي يقول لك وكنا شواكر البحر وكنا ضربنا ايرلندا واحد العام وصدمنا على فرنسا واحد العام. يا ريح tranquille على روحك، ريح tranquille على روحك، بركا ما تكذب، بركا ما تكذب. Tu as passé à travers 3 siècles de domination turque parce que les Européens n'étaient pas unis. C'est tout. C'est pas parce que tu étais fort. Le jour où ils ont fini les conflits بيناتهم، ريقلاو les empires ديالهم، جاو عطاو طاف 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 وجازوا عليك compresseur لداخل. C'est bon. بركا ما تكذبوا على الناس. Bon. دابا المهم اخوتي، بعد ما شفتو هاد الناس كي تيفكروا شنو، بان راه ما عندهم لا تاريخ لا والو، ما عندهمش حضاره، يعني جزائري، وحنا عارفين الجزائريين اغلبيتهم فرنساويين، ومنين جات تخرج فرنسا اغلبية الجزائريين بغاو الجنسية الفرنسيه، ودابا كاينين اغلبية ديال الجزائريين عندهم الجنسية الفرنسيه. وكنعرفوا بان الجزائر مقاطعه فرنسية تابعه، راه عارفين مقاطعه تابعه لفرنسا. مساكن حاطينهم، حاطين التبون تمايا، تيقولوا له الله يرضي عليك. باش تعرفوا بانها مقاطعه فرنسية، تصور جاي عمده ديال مارسيليا، شكون يستقبلوا؟ الرئيس ديال البلاد ديال الجزائر اللي تيقولوا هما الرئيس ديال الجمهورية الديمقراطية الخرطيه، تيستقبل عمده ديال مارسيليا. يلا حيت دابا في العادي العمدة تيستقبلوا عمده ولا كاع نديروا شي واحد من فوق العمدة، وين الرئيس ديال الجمهورية تيستقبل. عمده ما يمكنش. يعني باش تعرفوا بان الجزائر مقاطعه فرنسيه، وهادشي باين، ماشي هادشي باين، ودابا تيزيد يبان نهار على نهار، واني راها النهاية ديال الجزائر قربات. من بعد اسبانيا، فرنسا دابا راها تهرول باش حتى هي غتعترف بالمغرب، غتعترف بالصحراء المغربيه، وتكون تما هذيك هي الضربة القاضيه. من بعد بزاف ديال الضربات، حنا كنشوفوا غير من 89 لدابا كانت تقريبا شي كدا و70 دولة اللي معترفة بالبوليزاريو، دابا بقات شي كدا و30، 31، 32. يعني راه مهما الدول تيزولوا، يعني راه القضية بدات توصل للنهاية ديالها، والجزائر بدات توصل للنهاية ديالها. وحنا كنا كنعرفوا بان الجزائر راه ما ماشيش في شي طريق اللي هي هذيك، واني المغاربة صابرين وعارفين بان الصحراء مغربيه، واني شكون اللي تيبقاو فينا؟ مساكن الجزائريين اللي غسلوا لهم الادمغه ديالهم. المهم اخوتي، دابا واحد الفيديو اللي هو زوين ديال واحد المغربي اللي وقف عليه واحد المغربي، مغربي بحالو بحالو، مسكين هاد السيد تيبيع العسل، وقف عليه قال له انا بغيت العسل وما عنديش. شوفوا الجود والكرم ديال المغاربه، واخا ما كيكونش عندهم شنو تيقدوا يديروا. يقول لك لا يعاون لا يشتغل عليك، راه حال لا. لا، الا كان بغيتي مرة ناخذ، مرة جاي فاش نجي نعطيك، ما عنديش مشكل. خويا شكون يشوف شايف الله النية هي كلشي. شحال قلتي لي؟ شحال داير هذا؟ هذيك داير. وهذا هو اغلى ما عطيتيني. اش مشكل؟ ما كاين مشكل، ما كاين مشكل ايودي. صح. الله الا سير، الله يسهل عليك. الله يرحمك خويا، يسلمك الله. ياسين. ياسين، ياسين، يا التجربة ياك كنديرها انا. ماشي ضروري تخلصني، والله ماشي ضروري. والله الا ما كاين مشكل. باش بزاف عليك. والله ما نستاهل، والله الا ما نقدر ناخذ بصحة والراحه. الله يعطيك الصحة. ما كاين مشكل. شوف، هذه التجربة اليوم بغينا نفرحوا اي واحد غيفرحنا. شكرا بزاف، الله يسهل عليك. الله يحفظك. اخوتي، تحية لهاد الشاب هذا اللي شفتم الكرم. شوف المغاربة صراحة الله اشدادي، واخا شوف عارفين حنا بيناتنا كاينين بزاف د الحوايج اللي قباح، وان الناس المزيانين تيغطيو على داك الناس القباح، فهمتيني؟ راه ما يمكنش تمشي وانت ما عندكش ولا واقف وتقصد شي واحد ويقول لك لا ولا ما يعطيكش ولا باش نهضرونيش انا خوتي. المهم خوتي، هذا هو الفيديو ديال هذا النهار، تطلع على الكراغيله، تسناونا فيديوهات جداد، تعاونوا معنا خوتنا، راه شحال هادي ما درنا الفيديوهات، وعاد بدينا مع شوية ديال العمل مع شوية ديال هذا، وما هاد الفيديوهات اللي تنديرو يعني ما تنستافدو منهم حتى حاجه، لان ما تيكونش الدعم بزاف، ما تنلقاو ما نديرو، خصنا نضربو تماره. ما يمكنش تبقى تابع غير هادشي ديال اليوتيوب وانت ما تستافدش منه. يعني الا تعاونتو معنا قدو حنا نطورو من راسنا ونديرو فيديوهات مزيانين ومونتاج مزيان، وفهمتي راه بزاف د الحوايج نقدو نديروهم، وين الامكانيات بان تكون خدام وتجي دير الفيديوهات ودماغ كامل تيجي عامر وتجي دير فيديو راه صعيب. لهذا تعاونوا معنا، نصدروا مع المغاربة الحرار، مع الناس الحرار اللي تيحسوا ببنادم. اما بنادم لا يقول لك مال هذا ولا يسير اخويا الله يسهل عليك، حنا ما غنهضروش معاك، تنهضروا مع الناس الحرار اللي وصلوا دابا حتى لهاد الوقت وبقاو تيتفرجوا. تنقول لك دير abonner، partager، دير j'aime، دير commentaire، المهم تعاون باش ما تعاونتي راه كتعاون معانا. حنا دابا هاد اليوتيوب ما تنستافدو منه والو، تنجيو نديرو فيديو ونلوحو وصافي، ما كاين حتى شي حاجه، لان الفيديوهات ما تيطلعوش. حنا كنشوفو بزاف كانوا الفيديوهات تيطلعوا غنستافدو، دابا ما تنستافدو حتى شي حاجه. اللي بغى يتعاون معنا يتعاون معاهم، وتبارك الله عليكم والله يعاونكم خوتي.